الرحمن الرحيم. سبحان الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله. الحمد لله وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وبالله صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا